إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا مشاهدينا في قناة طب الأعشاب. واليوم معنا بإذن الله سنتعرف على خلطة قوية جدا للقضاء على الكحة والربو وإن كان مزمنا. كمان هتكون معانا الخلطة غير مكلفة وعلى قد الإيد، وتعتبر الكحة أو السعال من المشاكل الصحية المنتشرة بكثرة، وتنتج عن طريق العدوى أو التعرض لنزلات البرد الشديدة وغيرها من الأمور التي تتسبب في هيجان النهايات العصبية الموجودة في المجاري التنفسية. ومن خلال الكحة يقوم الجسم بطرد الأجسام الغريبة ومحاولة تصفية المجاري التنفسية. واليوم بإذن الله معانا خلطة قوية ومجربة لعلاج الكحة أو السعال للصغار والكبار. أيوة، الخلطة معانا بتكون آمنة حتى للأطفال، وبتقضي كمان على الكحة أو السعال في أسرع وقت، وده هيكون بالأعشاب الطبيعية الآمنة وغير الضارة بإذن الله. وأول حاجة معانا هي الشمر، والشمر بيكون معايا بالشكل ده، يسمى الشمر أو الحبة الحلوة، وهو من أقوى الأعشاب التي تستخدم في مجال الطب البديل لما لها من فوائد، ومن أهمها علاج الكحة أو السعال. وزي ما احنا شايفين الشمر كده بيكون شكله. وتاني حاجة معانا هي بذور الشبنت أو بذور الشبت، وبيكون شكلها معايا بالشكل ده شكل بذور الشبنت. وبعد ما عرفنا المكونات هنعرف دلوقتي المقادير. المقادير بتاعتي بتكون عبارة عن 30 جرام من بذور الشبنت أو الشبت مع 100 جرام من بذور الشمر أو الحبة الحلوة. يبقى المقادير بتاعتي هتنزل لكم دلوقتي على الشاشة عشان اللي ملحقش يكتبها براحته. ودلوقتي هيتم خلط المكونات. هنخلط المكونات بذور الشمر مع بذور الشبنت ونقلبها كويس ونتأكد انها اتمزجت كويس مع بعضها. اهم حاجة يكون المقدار بنسبة 1:3، يعني الشمر يكون 3 أضعاف الشبنت. وبعد ما قلبنا الخليط بتاعي وبقى جاهز للاستخدام، هيتم اخذ ملعقة كبيرة منه، ملعقة ممسوحة زي الملعقة دي، ونصب عليها المية المغلية ونشربها بعد 10 دقايق. نكرر الموضوع ده 3 مرات يوميا، ان شاء الله النتيجة هتكون مسهلة وسريعة جدا. يبقى ناخد ملعقة كبيرة زي كده ونصب عليها المية المغلية ونغطيها لمدة 10 دقايق ونشربها 3 مرات يوميا. الامر ده ان شاء الله يعني مجرب وفعال مع ناس كتيرة جدا. كمان بننصح باستخدام زيت السمسم. زيت السمسم ده كمان زيت كويس جدا وبيقضي على الكحة في اسرع وقت. طيب هنستخدمه ازاي زيت السمسم؟ عن طريق اخذ ملعقة كبيرة قبل النوم، ملعقة كبيرة زي كده ناخدها قبل النوم مباشرة. واذا لم يوجد زيت السمسم ممكن ان احنا نستبدله بملعقة من بذور السمسم برضو، وهتعمل نفس النتيجة وهتساعد على العلاج. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. يا رب الحلقة تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. ما تنسوناش من الدعم، لايك للفيديو، اشتراك في القناة. وفي الأخير أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.